السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير واحوالكم طيبة ان شاء الله. اليوم غادي نوجد معكم الدجاج معمر بالشعريه الصينية والكبده ومدغمر ومحمر في نفس الوقت. بقاو معايا حتى لاخر الفيديو ان شاء الله. نبداو على بركة الله. كنحتاجو ليه الدجاج اللي déjà غسلته وحمضته، الشعرية الصينية، هاد العنيقات والتقاطع ديال القنصه، فيها معلقه ديال السكينجبير، معلقه ديال الخرقوم عرق، معلقه ديال السمن، معلقه ديال الخرقوم البلدي، حامضه مصيره، 8 فصوص ديال الثوم، عندي même القزبر يابس حتى هو مطحون، معلقه ديال السمن. وغادي نخلطوا جميع العناصر، شوية د الماء، وغادي نضيف ليها واحد نص معلقه ديال الهريسه اللي هي اختيارية. حنا درنا فيها نص معلقه ديال البزار، وغادي نخلطوها. وغادي ناخذ الدجاج ديالي وغادي نبدا ندخل فيه ديك العطريه. ندخلها ليه ما بين الجناب، وغادي نتكو او نتقبو بهاد الكوردون باش يتعطر مزيان. وغادي ناخذ الدجاجة الثانية حتى هي بدورها، غادي ندهنوها، ندخلوا لها ديك العطريه. حتى هي غادي نتقبوها. وهاد العطريه اللي تبقات ليا من الدجاج والملح البنات، ما عرفت واش قلتها ولا لا، ضروري. غادي ناخذ الشعرية الصينية، وغادي ناخذ الكبده اللي سبق ليا وسلقتها في طريفات ديال الحامض والثومه واوراق الرمل، غادي نخلطوها مزيان ديك العطريه اللي درنا. وغناخد الدجاج وغادي نبدا نعمر فيه. وغادي نبدا نجمعو. بحال هكا. ونعمرو الدجاجة الاخرى حتى هي. المهم البنات، هاد الدجاج عندي انايا كل دجاجه فيها 1.5 كيلو، والدجاج بلدي. وانتوما ضعفوا المقادير على حساب الكمية. وغادي ناخذ هنايا داك الخيط الغذائي، غادي نبدا نجمع به باش ما تخرجش لينا ديك الحشوه. غادي ناخذ جوج ديال البصلات وغادي ندير فيهم سكينجبير، الملحة، معلقه ديال الابزار صغيرة، خرقوم عرق، الزيت البلدية، واللي بغى يخلطها هي وزيت نباتيه لكم الاختيار. غادي نشوحوها بحال هكا حتى طيح غير شوية، وغادي نحط عليها الدجاج على كرشو، على الصدر ديالو. وهنا غناخدو القطعات ديال العنق وديك القنصه والكبده. البنات راه سبق ليا ودرتها في الشعرية الصينية. وغادي نضيف عليه واحد العويد ديال القرفه وغادي نمرقو. هنا البنات راني درت الزعفران الحر وما تصورتش ليا. المهم غادي نسد عليه واحد تقريبا 20 دقيقة. بعد ما دازت 20 دقيقة غادي نحل عليه، غادي نزولوه وغادي نديروه في صفيحه الفرن وندهنوه بلا موطارد والهريسه. البنات. وهنا ديك المريقه اللي طابلنا فيها، شوفوا كيفاش جات البنات مدغمره. ها هي وقفات لينا مع قابط، غادي نطفيو عليها ناضت. الدجاج ديالنا البنات تحمر لينا، غادي ندوزو ان شاء الله باش نقدموه وهو سخون في طبق التقديم. والدجاج ديالي راني حيدت ليه داك الخيط الغذائي كيف ما كتشوفوا. شوفوا كيفاش جا، يعني الشعرية الصينية ما خرجاتش ليا وبقى مجموع. والدغميره حتى هي البنات شوفوا كيفاش دايرة خاطره. كنتمنى تجربوه بهذه الطريقة، وهذه الطريقة يعني طريقه عملية سريعة باش غادا نبخرو او ندخلو في الفران، غادي ياخذ ليا الوقت. وكيجينا ما شاء الله عليه، ما كيجيناش ناشف ومرافق بلاصوص ديالو. كنتمنى تجربوه ان شاء الله، وما تنسوناش من الدعوات ديالكم. الدجاج ديالي هو هذا البنات، ناكلوه ان شاء الله بالصحة والراحة. ودابا ما بقى ليا الا نودعكم ونقول لكم الى اللقاء مع فيديو قادم ان شاء الله.